مرحبا شباب. خلاص منه هذا سطيف، ضحكت عليه. لا تقتلني، لا تقتلني. لا لا لا، انا ما بدي اقتلك. ما تقتلني، عندك خويف تخاف. لا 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 لا، انا ما بدي اقتلك، بس انت عم تضطرني اقتلك. انا انت عم تضطرني، عم تخليني اعصب. ما خليني اعصب، ما بدي اعصب. بتعرف ليش انت ما تقتلني؟ بتعرف؟ لانه انت جدبه، ما بتعرف تقتل، طاول طشم كمان، فهمت ولا ما فهمت؟ ايوه انت جدبه. ها انت جدبه، عم ضربك. هلا بدي اورجيك شغله نجوم الظهر، بدي اورجيك اياها بالليل. بالليل؟ ايه بالليل، بدي اورجيك شغلات خطيرة كمان. ما فهمت؟ لا ما فهمت. بدي اكسر لك ايدك كمان واجريك، ايدك هيك، شوف ايدك هي هي هيك، بدي اكسر لك اياها هيك اذا بدك تقتلني. شوف شلون ايدك هيك بدي اكسرها. ايدي مثل العودة. ايدك ثانية كمان بدي اكسر لك اياها. فهمت ولا ما فهمت؟ ايوه فهمت هاي مرة؟ ما تقتلني طاول.